عاد وصلت لواحد الكوموند ديالي جديد. ها هو هادي السينتا نتاع الضو ديال لي روبو اللي كنخدمو به، ولكن سينتا جديده ماشي بحال السينتات اللي كيخدمو بهم الدراري عاديين داكشي. هادي جديده فيها كولور مزيان، كتخدم مزيان. هادي عاد وصلت لي وحده، ولكن باقي عاد صيفط على شي 16 وحده. هادي وحده اللي صيفط عليها باش تجي باش ندير بها البريباراسيون ونشوفها كي تعطيني وكي دير في الخدمه. من بعد نصاغ داكشي ونصيفطو لكم تشوفوه. السينتي اللي قلت لكم غنشوفو فيها 5 متر، وهادي ماشي بحال الاخرين شتيهم. هادي فيها 3 ديال الريوط، 3 الشوكات. هادي السينتا جديده ندير لها بريباراسيون باش نشوفو شنو كاين. الكباري كنقادو، الكباري كيتقاد. ها هي العيله ديال الكباري موجد حدايا كلشي. نقادو الماسك، هذا الماسك ديال الخدمه. انا كيف قلت لكم بريباراسيون ديال الكاسك، ها هو صاوبتو. يا ولاد خصني نلصق فيه الله. هذا الروبو الجديد اللي كنقاد من غير اللغه الفرنسيه. كان ممكن انك تهضر باللغه العربيه. كيف قلت لكم. ها هو ركبت فيه الليد، شوف ها هو الليد ركب في الكاسك. في القطاعات والمجالات حيث برهنا عن كفاءاتهم العاليه. كيف قلت لكم ها هو سالك بريباراسيون ديال الراس ديال الروبو اللي قلت لك. دابا نسالي الضو لهيه باش يبان لكم الراس مزيان. شوف ولا شي على كولور فيه يبان. او شوف كيف يبان. شوف اوي هاد في واحد السيستيم دابا هو بيض، يمكن لك البيض تبدا تلعب فيه. فيه البيض يمكن لك تبدا تلعب فيه. هذا اللون